بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. سلام. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. الله الله يا سلام. أعاذنا الله. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن. ما شاء الله. وسعى لها سعيها، سعي مشكورة ما شاء الله. وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. الله الله ما شاء الله. سعيكم مشكور إن شاء الله عندهم. الله الله. كلا نمد أحسنت. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. الله أكبر ما شاء الله. الله الله الله. اللهم أعطنا أفضل ما تعطي. وما كان عطاء ربك محظورا. أحسنت ما شاء الله. وما كان عطاء ربك محظورا. الله أكبر. اللهم أعطنا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض. الله كيف فضلنا. الله. وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر. ما شاء الله. وحد الله. لا إله إلا الله. فتقعد
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن. ما شاء الله، أحسنت. الله الله زيدك، أحسنت. وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. الله الله الله، ما شاء الله، ما شاء الله. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. الله سبحانك يا رب. وانظر كيف فضلنا بعضهم على بعض. الله أكبر. وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر. أيوة أيوة، أحسنت، ما شاء الله. وحدوا الله، لا إله إلا الله. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. الله الله الله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وحدوا الله. الله الله، وفقنا الله أجمعين لما يحب ويرضى. الله الله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الله الله الله، ما شاء الله زيدك. بالوالدين إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. أيوة، ما شاء الله، وفقنا الله. يا الله. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. الله الله، قل لهما قولا كريما. الله. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. توفيق إن شاء الله. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله، رب ارحمهما كما ربياني
صغيرة. الله الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة ما شاء الله أحسنت زيدك. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيوة سبحان الله بحمده. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. سبحانك يا رب. الله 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 أكبر. فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة. الله الله. وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما. الله الله. وفقنا الله. الله يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ما شاء الله أحسنت. الله أكبر. أولئك أصحاب الميمنة. والذين